طبعا بالبداية مساء الخير عليكم. هواي اجوني مسجات على ال direct انه انتي ليش ما تحكين على موضوع الفنانة الكويتية اللي اسمها ملاك. طبعا غاية ملاك من حكت على العراقيين غايتها شغلة واحدة فقط، انه تسوي ضجة واحنا الكل نحكي بيها. الظاهر بيها مرض اسمه طشة او شهرة. فاحنا ليش دا نحكي بيها وليش دا نكبر الموضوع وهو هذا الشي غايتها، هذا الشي هي اللي تريده، فاحنا ليش قاعدين ننفذ غايتها؟ سووا لها unfollow، خلاص عوفوها. مثل ما نقول الكلاب تنبح والقافلة تسير. خلاص هي ظل تنبح تحكي ويا نفسها، لأنه أكثر من مرة حكت على العراقيين. بالبداية حكت على بنات كوين، طبعا بالبداية حكت على بنات كوين اللي أكبر group موجود بالعراق يخص البنات فقط. إيش معنى اختارت هذا ال group وحكت عليه؟ لأنه حتى كل بنية موجودة بال group تظل تحكي بيه، هم كذلك ننفذ غايتها وتشتهر بعد أكثر بالعراق. وحكت هسه البارحة قد تقريبا حكت هم على العراق كله. هي يمكن يجوز عندها فد عداوة ويا شخصية عراقية واحدة أو اثنين، بس هي جمعت كل العراق. ليش؟ حتى هم نرجع ونقول ننفذ غايتها، حتى احنا نظل الكل يعني يحكي بيها وننفذ غايتها وتشتهر بالعراق. ايش معنى ما تحكي غير على غير دولة؟ لان كل الزين راح تعرف، ما حد ما راح يعبرها، ما حد ما راح يعبرها اذا حكت على دولة غير العراق. احنا انطيناها اكبر من حجمها واحنا دا نحكي بيها، هذا الشيء غلط. سوي لها block، سووا لها block، unfollow، خلاص. انتوا بس لاحظتوا طريقة كلامها وطريقة اسلوبها شلون تتهجم؟ يعني انتي okay ممثلة او فنانة او مدري شنو، بالاحرى blogger، المهم فانتي مثل ما نقول انه انتي معروفة، okay اكو فد شخصية معروفة تحكي بهالاسلوب، شنو تقول انتو قندرتي؟ عزة بابا تعلميه، روحي اقري كتب، روحي تثقفي، طلعي على الانترنت، عاشري ناس، اطلعي، قعدي ويا ناس مثقفين راقين يعلموا شلون تحكين. عيب ما يصير، انت فنانة، هاي انحسبت نقطة عليك، نظل احنا نعلم بيك. يا معودة قعدي اسكتي، خزيتيني. وبالنهاية أحب أقول لك إحنا ما راح ننفذ غايتك اللي تريديه، ما راح نسويه، ما راح نحكي أكثر بالموضوع. صح احنا حكينا لأنه لازم نبين لك إنه احنا إيد واحدة وما راح يتأثر علينا الكلام اللي انت حكيتيه. وخلاص روحي عالجي نفسك أحسن لك، أحسن ما قاعد تحكين على العراقيين وحكيتي على أسيادك. روحي عالجي نفسك أحسن لك. أدز لك طبيب أني نفساني يقعد يعالجك؟ شو تقولون؟ حتى إذا حتى آخر فترة ما صارت عندها مسلسلات ولا صارت عندها أعمال فنية أبد، لأن ما حد ما يريدها، بس تتعارك أي لقاء وياها بس تتهجم تتعارك، أسلوب رقي ثقافة ماكو. بابا روحي روحي عالجي نفسك، بعدين ورا ما تتعالجين وتطيبين نفسيا، هاي إذا طبتي، بس ما أتوقع ورا ما تتعالجين وتطيبين نفسيا، هاي إذا طبتي مثل ما ذكرت، ما أتوقع راح تطيبين، انت رادلش مراحل سنين يلا واحد مثل شي طيب. وراها اقعد تقعدي بينك وبين نفسك، قولي انا ليش ايش دا اسوي بنفسي، حرامات خسرت جمهور، ولا احنا كنا بنعرفش ولا نموت منك اصلا. ارتاحي. المهم كافي نحكي بالموضوع، كبرنا راسها بما فيه الكفاية، okay؟ وخلاص ما راح نكبر راسها زيادة، اسوي لها unfollow وبلاغات على كل حساباتها و bye bye، في الله، خلاص okay، يلا see you.